بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم وتمسكوا بالسنن واحذروا البدع واعبدوا ربكم بما سن وشرع. أيها المسلمون، إن حب الله ورسوله هو أوثق عرى الإيمان، إذ الإيمان بالله لا يكون إلا بالإيمان برسوله صلى الله عليه وسلم، كما أن الإيمان به لا يتم إلا بمحبته وتوقيره. وقد أوجب الله على عباده محبة نبيه صلى الله عليه وسلم وتوقيره والقيام بحقوقه وتعظيمه، حتى إنه سبحانه وتعالى قارن حبه بحبه، فمن زعم أنه يحب الله ولم يحب رسوله صلى الله عليه وسلم فزعمه باطل واعتقاده فاسد، فإنه إنما يحب لأجل الله ويطاع لأجل الله ويتبع لأجل الله. عن أنس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أخرجه البخاري ومسلم رحمهم الله. وتوعد الحق: من كان أهله وماله وسواهما أحب إليه من الله ورسوله وجهاد في سبيله، بقوله: فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. إخوة الإيمان، إن محبة النبي صلى الله عليه وسلم ليست شعارا يرفع ولا ستارا تختفي وراءه المزاعم والدعاوي، ولطالما استغلت دعوى الحب لله ورسوله صلى الله عليه وسلم لتسويق ضروب من البدع ولتجويز ألوان من المنكرات والترويج لأنواع من الغلو باسم الحب المزعوم. فليعلم المسلم أن محبة النبي صلى الله عليه وسلم مقيدة بضوابط تحكمها وحدود للشرع تحفظها، وأقوى شاهد على صدق المحبة وأعظم دليل على صدق محبته صلى الله عليه وسلم طاعته واتباعه. والاتباع هو دليل المحبة الأول وشاهدها الأمثل وشرطها الذي عليه المعول. قال الحق سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم بما فيه من البيان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين. أيها المؤمنون، إن من أصول السنة التمسك بما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه والاقتداء بهم وترك ما ابتدع في الدين وأحدث في الشريعة. فكما أن من لوازم محبة النبي وجوب اتباعه فيما نهى وأمر، فإنه من لوازم محبته أيضا ترك ما نهى عنه وزجر، لأن الله عز وجل
وقد أكمل الدين وأتم النعمة، فلا تجوز الزيادة فيه كما لا يجوز النقصان منه. قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وإن كل بدعة ضلالة. هذا، وصلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وارض اللهم عن الأئمة المهديين والخلفاء المرضيين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن سار على نهجهم واتبع سنتهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.